ما شاء الله. أيوة اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله. صدق الله بسم الله الرحمن الرحيم. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك. ما شاء الله. أحسنت. إي والله أحسنت. قال ربك هو علي هين وقد خلقناك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. الله ما شاء الله. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. الله خير ببني ما شاء الله.